Salut bien, marhaba une nouvelle vidéo sur notre chaîne Kadieco. Aujourd'hui, on va voir les modules de première année et deuxième année gestion des entreprises plus un programme de préparation. Alors, بالنسبة للبروغرام préparation غنخليه هو الاخر. غادي ندوي لكم دابا على لي موديول. غنسيتي لكم لي موديول ديال première année وحتى لي موديول ديال deuxième année وبيان سور غتلقاوهم حتى في لا ديسكريبسيون. Alors, on commence par les modules de première année. بالنسبة للناس ديال première année بزاف الناس داخلين يلاه كيف غيديروا الليستيه، يعني طالعين من الليسي وبيان سور كاينين الناس اللي كيجيو من لافاك وكيبغيو يديروا ليستيه وما كيعرفوش صراحه لي موديول ايتترا، يعني كيجيوهم اغلبيه ديال لي بروف ما كيعطيوكمش لي موديول كاملين. فوالا لي موديول اللي غادي تقراو غادي يكونوا بساط بزاف وغيكونوا سو سون دي موديول دو باز بحال لا كونطابيليتي جينيرال كتشوفوا فيها الكونسيبت دو باز. انا غندير لكم لي موديول لي بلوز امبورطون حتى لو موان امبورطون. اول حاجه هي لا كونطابيليتي جينيرال، غتشوفوا فيها لي كونسيبت دو باز بلس لي اوبيراسيون كورونت. Après, غادي تشوفوا les écritures d'inventaire. aussi غادي تشوفوا الماركتين اوبيراسيونيل او لا فوندامونتال، كاين اللي كيقول لي اوبيراسيونيل وكاين اللي كيقول لي فوندامونتال. Après غادي تشوفوا تريتمون سالير اللي غادي تشوفوا فيه الكالكول ديال سالير ديال ان سالاريي ولا ان امبلويي. aussi غادي تشوفوا البيروتيك اللي غادي تشوفوا فيه الوورد الاكسل والباوربوينت. bien sûr حتى logiciel اللي غتشوفوا فيه سيج كونطابيليتي لي لونغ aussi l'arabe et français. aussi غادي تشوفوا statistique. donc je pense غير هادشي اللي كاين. فوالا غادي نخليهم لكم حتى في لا ديسكريبسيون. بالنسبه للناس ديال دوزيام اني كتقراو لا كونطابيليتي اناليتيك اللي هي تتمه ديال لا كونطابيليتي جينيرال، c'est-à-dire باش نكملوا لا كونطابيليتي جينيرال خاصنا نديروا لا كونطابيليتي اناليتيك. دونك انا ما غاديش ندخل في الديتاي. aussi كتلقاو l'analyse financière او لا diagnostic financier. bien sûr كاين حتى الماركتين ستراتيجيك اللي هو التتمه ديال الماركتين اوبيراسيونيل. aussi la fiscalité اللي غادي تشوفوا فيها l'impôt sur les sociétés l'IS, l'impôt sur le revenu l'IR et la taxe sur la valeur ajoutée TVA. bien sûr غادي نشوفوا الماتيماتيك فينانسيير اللي هو الكالكول دي بانك. bien sûr غادي نشوفوا les langues اللي غتشوفوا فيهم français et l'anglais. bien sûr غتشوفوا la GRH اللي هي gestion de ressources humaines et la gestion budgétaire. aussi غادي تشوفوا la gestion de production et des approvisionnements et bien sûr la création des entreprises, c'est-à-dire غتشوفوا فيها comment on peut créer une entreprise plus une partie ديال l'entrepreneuriat. bien sûr في deuxième année بالنسبه للناس ديال gestion gestion d'entreprise عندكم un mois de stage. alors عندكم un mois de stage bien sûr plus la soutenance، يعني une fois كتدخلوا من الستاج كدوزوا لا سوتنانس عادي. بالنسبه للستاج لا سوتنانس غادي نديروا فيها نوتر فيديو ان شاء الله باذن الله. دونك maintenant on passe le programme préparation. بالنسبه للبروغرام بريباراسيون صراحه ما كاينش ان بروغرام اللي هو كيبقى سا ديبون لا بيرسون امتى كيرتاح يخدم. دونك كاينين دي جون اللي كيبغيو يخدموا بالليل كيلقاو راحتهم بالليل، وكاينين دوطخ جون اللي كيبغيو يخدموا الصباح بكري. دونك كل واحد فيكم غادي يشوف الوقيته اللي كيقدر يخدم فيها واللي كيعطي فيها بلوس. فهمتوني ياك؟ فوالا يعني كل واحد فيكم غادي يجلس مع راسو غيقول انا واش كنقدر نخدم بالليل نخدموا بالليل، الا كنتو تخدموا بالنهار تفيقوا بكري وخدموا. انا كننصح انكم تفيقوا بكري وتصليو الفجر وتبداو البريباراسيون حسن ما تخدموا بالليل خاصكم تنعسوا وقت النوم الكافي باش تفيقوا اون فورم. وقبل ما تفكروا في البروغرام اول حاجه خاصكم ديروا هي تبعدوا على لي سوشيال ميديا، حيت هما صراحه كيضيعوا الوقت بزاف. يعني كل ما ايفيتيتوا انكم تبعدوا على السوشيال ميديا طون ميو، حيت سانسيرمون اون فوا كتدخلوا شي حاجه يعني سواء انستغرام سواء غير واتساب او لا فيسبوك كتبقاو تما بالسوايع وكتنساو ريوسكم. دونك خصكم تسبقوا القرايه وتا تساليو البريباراسيون ديالكم عاد ديك الساعه ما فيها باس واحد 30 مينوت ولا 45 مينوت تشدوا فيها البورطابل. وبالنسبه كيفاش ديروا البروغرام غتاخذوا ورقه اللي غادي تكون بيضاء بحال هكا مثلا وغادي تحطوا البروغرام ديالكم. باغ اكزومبل غادي تحطوا غتبداو بلي موديول لي بلوز امبورطون حتى المواز امبورطون. وبيان سور ما تنساوش تحددوا الوقت، يعني تحديد الوقت ضروري. مثلا غتبداو بلا كونطابيليتي بالنسبه للناس ديال دوزيام اني
تبداو بلا كونتابيليتي اناليتيك ها معاش حتى لاش غنساليو باش تجلسوا فاش تساليو ديروا كخوا على داك البروغرام ديالكم. فوالا هاد الموديول حيدتو عليا. بالنسبه للناس اللي غاديين يفيقوا الصباح بكري وغاديين يبريباريو، من الاحسن تبداو بالبراتيك، حيت الا بديتو بالتيوري نتوما كيكون فيكم النعاس، ولا بديتو بالتيوري غيزيد يكثر فيكم النعاس. دونك من الاحسن تخدموا الكالكولاتريس في الصباح باش تفيقوا شويه عندكم واحد لينيرجي. ما فيها باس من تفيقوا الصباح تصليو، تشربوا شي حاجه خفيفه، تحلوا الشرجم من الدار يضرب فيكم شويه البرد، فلو تجلسوا تحفظوا. الوغ جيسبر نكون فتكم. ولا عندكم شي كيسيون ما تنساوش خليوها ليا في كومونتير. كيف ما قلت لكم ان شاء الله غادي ندير لكم بزاف الناس كيسولوني على ستاج كيفاش كيدوز، لا سوتونس اوسي، بزاف ديال لي كيسيون غادي نخلي لكم ان شاء الله دوطرو فيديو. بيان سور الا عندكم شي كيسيون ولا شي حاجه بغيتو تعرفوها خليوها ليا في الكومونتير. على بروشين ان شاء الله، و جو فوز ايم توس اي توت.